ألا إن حلم المرء أكرم نسبة تسام بها عند الفخار حليم. فيا رب هب لي منك حلما فإنني أرى الحلم لم يندم عليه كريم. ولا خير في حلم إذا لم يكن له بوادر تحمي صفوه أن يكدرا. ولا خير في جهل إذا لم يكن له حليم إذا ما أورد الأمر أصدرا. إذا كنت محتاجا إلى الحلم فإنني إلى الجهل في بعض الأحايين أحوج. ولي فرس للحلم بالحلم ملجم، ولي فرس للجهل بالجهل مسرج. فمن شاء تقويمي فإنني مقوم، ومن شاء تعويجي فإنني معوج. وما كنت أرضى الجهل خدنا وصاحبا، ولكنني أرضى به حين أحرج. إذا كنت بين الحلم والجهل ناشئا، وخيرت أن شئت فالحلم أفضل. ولكن إذا أنصفت من ليس منصفا، ولم يرض منك الحلم فالجهل أمثل. وعين الرضا عن كل عيب كليلة، كما أن عين السخط تبدي المساوية. ولست بهياب لمن لا يهابني، ولست أرى للمرء ما لا يرى لي. فإن تدن مني تدن منك مودتي، وإن تنأى عني تلقني عنك نائيا. كلانا غني عن أخيه حياته، ونحن إذا متنا أشد تغانياً.